يلا شباب، يلا يلا. اذا كما كتشوفوا لي فيغور دو ستيل وهما دايرين بهم. كي سي بون، كلشي معايا. ولقاو ستيلو معلم، ضروري ضروري ضروري، حيت شي وحدين نسطر عليهم وشي حويجات هنايا ضروري باش غادي نخدموهم بلي زيكزومبل من لا بواط ا ميرفاي من اونتيغون ومن لو ديرني جور دان كونداني. اوكي، الله يرضي عليكم، ركزوا معايا مزيان هاد الحصه هادي وهاد اللايف هذا باش ان شاء الله، وغادي نخليه اونغيستري، ولكن حيدوا منا العجز وناخذوا بيان سور ورقه وستيلو ونمشيو معاهم دوكا دوكا. هادو هما اللي كيتحطوا، وكاين شي وحدين كاع ما كيتحطوش، مي للامانه العلميه ضروري تعرفوهم، ماشي ضروري. اما السيزيام اقسم لكم يمينا بالله كل شيء ناجح ان شاء الله. راه سولوا صحابكم، عمركم شي واحد سقط في السيزيام؟ واحد ولا جوج، غير لما كيجيش ولا شي حاجه ولا وقع ليه شي مشكل. اما اللي كنعرف انايا كل شيء ناجح، ما عدا وحده دارت اوبيراسيون، جو بونس وحده دارت اوبيراسيون، وواحد الاخر جاب مزيان في الجهوي وسقطاتو المراقبه المستمره. ديكو الله يرضي عليكم الشباب، المراقبه المستمره حتى هي دائما نحترموها، نديرو بحسابها، ولكن الجهوي هو لو بلوز امبورطون، بويسكو عندك 25% تخشيها في جيبك وتنطلق باش تاخذ عاوتاني 75% الاخرى. كيبان مزيان نجيم؟ أمينة، نهيلة، فاتي، بن. يلا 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 حبابي، يلا يلا لو ماكسيموم. الله يرضي عليكم، ما فيها باس. اللوحة في الميور ديالي ما فيها باس، كونوا على يقين ما غادي يوقع لكم والو، غير بارطاجيوها في الميور ديالكم. صدقوني ما غادي يوقع والو، غير بارطاجيوها في الميور ديالكم. الا كيبان هادشي مزيان، ما كيبانش غادي ناخذ ليه بريز ناخذ ليه تصويره ونصيفط عليكم، ما عنديش المشكل. راه فرنساويه كاينه وحده، يكذب عليكم الكذب، هي فرنساويه وحده كاينه، غير كل واحد كيفاش الطريقه باش كيوصلها. سي لا و كاينه جيسبر كو ان شاء الله تكون الامور واضحه وباينه. سي بون، دابا على بركه الله نطلقوا. نطلقوا. يلا يلا مروه، طاقي لي البشريه. علي، ريم، وي درتو اللي عليكم، وي يلا بارطاجيو ليا في لو مور بور كومونسي اون فوا بور توت، نحيدو هاد الدرسه هادي. الا زدنا غادي نزيدو غير دي زيكزارسيس غادي نلوحهم لكم في لاباج كوم سا. يلا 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 الشباب، يلا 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 يلا. فكرتوني في هذاك لو فقيه لو فقيه كي كونت سور لا جينيروزيتي دي بارون. لو 5e chapitre في لا بواط ا ميرفاي. لو فقيه جا واحد نهار سوغيون خميس، plutôt le 5e chapitre. Jean souriant, il compte sur la générosité des parents pour renouveler le MSID, l'école coranique. Je compte sur votre générosité pour le partage, mais je vois que les choses... Oui, Marwa, كاينه شي 5 تسميات 6 تسميات. يلا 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 باش ننطلقوا. ناس خلدون، سلمى، شوقي، معاذ كرم، رناس. يلا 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 لي فورصا، فين هما لي فورصا يبانوا لي هنا؟ وي مرتضى محمد، فاطمه الزهراء الزين، و لي زوتر طاقي لي البشريه، واشراف اش كتسمى الكاباييرو.
الكابايرو دي رانيا، مرحبا مرحبا مرحبا. بيرو كومارا انا راضي عليك، سوبر فان. سارة المرابط وزينب علورة ان شاء الله طريق. يلا يلا باش ان شاء الله غادي نشوفوا هاد الشيء. غادي ديروا 2 بوان ان شاء الله. شي لا لونغ اون جينيرال لا لونغ 4 بوان ماكسيموم، ولكن الشباب راه 4 بوان راه هي اللي كدير الفرق ما بين 16 و 20، هي اللي دير الفرق ما بين 15 و 19 اتسيتيرا. والله هذيك السي اشرف انت عاد جيتي ما طاقيتي ما بارطاجيتي وكتهضر، لا حول ولا قوه الا بالله. غادي نزيدك واحد 20 يوم ديال الحجر. مرحبا شيماء مرحبا. مروان تقل مراكشي حتى ننجحوا ان شاء الله ونجيبوا العشرينات. فايزه ممثله الفداء ليكونوميست ديالنا. جليله اللي ما جوغونط بدو يدخلوا الدراري اللي ما شوف غادي نديروا واحد اللايف ان شاء الله في انستغرام. اللي ما عندوش انستغرام ديالي انيس اوتيرسي. C'est pas pour commercialiser, j'ai rien à foutre avec ces trucs-là. Mais كتكون motivé في هادشي ديال les questionnaires et tout ça et on va travailler sur ça. على بركة الله نبداو. شباب غادي نبداو دابا صافي، وما تخافوش الا تقطع سي جامي تقطع راه كونيكسيون ما عرفت من الفوق داكشي قال امين رغيب. الا تقطعات ولا شي حاجه غادي تلقاو لا فيديو كاينه موجوده 5 اوكي. الوغ انا جو كومبرون بيان كاين تبارك الله الدراري بغاو يحضروا معنا، لا فولونتي كاينه، حيت هنا قلنا vouloir c'est pouvoir, vouloir c'est pouvoir, quand on veut on peut. شباب يلا بيلي retroussez les manches وبيلي la famille ديالك وبيلي les profs ديالك ديال les cours de soir وديال les cours de c'est pas moi du jour ها بيليهم بانه انت واعر. فهمتي انت واعر باش واعر الدماغ تحل الدماغ حل الدماغ ياك. وغادي نشرحوا هاد لا فيغور دو سي اللي كيخلعوك غير سميات غير سميات احمد محمد خديجه فتيحه نعيمه، وغادي نشرحوهم بالسميات ديالهم كل واحد اش كيعني وامتى كان امتى كان. دابا عرفت انا الدراري كاين اللي عارف هادشي وعارف الاسماء وعارف لا ديفينيسيون، ولكن نهار الامتحان كيدوخ ما عرفتش واش اونتي تيز ولا اونتي فراز. علاش؟ حيت ما عرفتيش اش كيعنيو دوك الكلمات. حنا غادي نشوفوا ان شاء الله امتى غادي نديروا هادشي كامل. صافي pour la dernière fois الشباب بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. يلا عين الشق عين الشق هنا شفتهم ما كاينينش ناعسين. ريبريزونطون تاع عين الشق ما كاينش.
ضرب السلطان، أو كاينين 4 ولا 5. يلا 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 100 نبداو إن شاء الله. 100 باقي 94. يلا 100 100 100 100 الشباب ونبداو. طاقي صحابك، الفقير الغني لاباس عليه، الفقير المتواضع المجتهد، كلشي اليوم غادي ندير ليه واحد الدراسه، واحد الغسل شامل وكامل، تعريف مع لي زيكزامبل، مع كيفاش كيتحط في الامتحان، مع 10 سنوات الاخرى كيفاش كيتحط، كيفاش نستغلوا ديك النمطيه ديال الامتحان. صافي يلا يلا فازي فازي. إذن لي فيغور دو ستيل على بركة الله. 93. يلا الشباب 100 100 100 100 100 ونبداو على بركة الله. يلا آية طاقي الناس ديال سونتر فيل. 97. يلا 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 يلا. Alors, على بركة الله, on va commencer. Bonjour, chers élèves, bonsoir, chers élèves, tout va bien, la santé et la famille. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Inch'Allah, غادي نشوفوا واحد لا فيغور دو ستيل، لي فيغور دو ستيل كاملين. اي يا سيدي غادي نشوفهم كاملين. استاذ راه ما كنفهم فيهم والو. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو ناخذهم جروبات، جروب المجموعة الأولى، المجموعة الثانية، المجموعة الثالثة، المجموعة الرابعة، المجموعة الخامسة، المجموعة السادسة والمجموعة السابعة. اوكي؟ أول حاجة الشباب خصنا نعرفوها أن هاد لي فيغور دو ستيل شنو هما؟ هاد لي فيغور دو ستيل الشباب ها هما أوجه المجاز. أوجه المجاز. شنو هو المجاز؟ شنو هي لا ريتوريك؟ شحال كاين من فيغور دو ستيل؟ اصلا هما كاينين بزاف ديال لي فيغور دو ستيل، كاين اكثر من 100 فيغور دو ستيل. هادو اللي كاينين الله يرضي عليكم الشباب، هادو اللي كاينين دابا، هاد لي فيغور دو ستيل راه غير هادوك شي شويه اللي كنكونفرونطيو في الامتحانات. ركز معايا، ما عارفهمش اكتب. انا غادي نصور لك هادي، كون هاني نصور هذيك خليها عندك، راه هادشي كاين موجود، ولكن بهاد الجماليه هادي كنعرف مثلا ها الجروب الاول ها الجروب الثاني راه داير لهم الارقام ديالهم، وان شاء الله غاش باش انت توصل لك المعلومه. Alors commençons par le commencement. Commençons par le commencement. غنبداو الشباب ركزوا معايا مزيان. لانالوجي لي فيغور دو ستيل هي هاد السحابه هادي، شفتوها مزيان؟ هاد السحابه هادي هي مكتوبه فيها لي فيغور دو ستيل. غادي نمشيو اسيدي بحال ندير واحد السهم هنا وندير فيغور دو ستيل دانالوجي اي دو ريسومبلونس. مزيان استاذ اشنو هي هاد انالوجي؟ انالوجي اي دو ريسومبلونس ما فهمتهاش. انالوجي اي دو ريسومبلونس ما فهمتهاش. انا مره انا جو جيت ان كو دوي سور سكو فوز اكريفي. دابا ركزوا معايا، ما تكتبوا والو، ركزوا معايا. انالوجي انما بارطاجي. يلا اليوم بارطاج. انالوجي اي دو ريسومبلونس. اشني انالوجي اي دو ريسومبلونس؟ مزيان. انالوجي او بيان لي فيغور دو ستيل دانالوجي او دو ريسومبلونس بحال اخوتي اللي فيها داكشي اللي كيتشابه. مثلا لا كومباريزون، مثلا لا ميتافور، مثلا ما عرفتش شنو هي كومباريزون. هي التشبيه. ما هو التشبيه؟ لدينا مشبه ومشبه به مع استعمال أداة التشبيه. C'est la même histoire pour la comparaison. On a la comparaison. C'est un dans la comparaison وليداتي تقريبا من السابع حتى البكالوريا عارفينها. La comparaison. Dans la comparaison, on a un comparé et un comparant avec un outil grammatical de comparaison. Dans la comparaison, dans la comparaison, on a un comparé et un comparant avec un outil grammatical de comparaison.
Bravo. Par exemple, Rim est comme une lionne, Ali est un lion. Dans la comparaison, comparons avec un outil grammatical de comparaison. Rim est une lionne, Ashraf est un lion. Rim est une lionne, Ashraf est un lion. Hakim est un... Hakim, non. Sophia est une lionne, Khadija, Hamid est un lion. Très bien. Et باش نعقلوا عليها. Comparaison, comparons avec un outil grammatical de comparaison. في التشبيه لدينا مشبه ومشبه به مع استعمال أداة تشبيه. Par exemple, Sidi Mohamed, pour lui, le bain mort est le bain mort est comme un Sidi Mohamed. Pour lui, le bain mort est comme un quoi? Comme l'enfer. ها يعني شبه لنا سيدي محمد لو بان مور باش بلونفير. شنو هو لونفير؟ هو جهنم، العكس ديال لو بارادي. Bravo. Alors la comparaison ici c'est on a بزاف ديال l'outil ديال la comparaison. اوكي شباب؟ alors بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم دائما الشباب باش تعمل الفائده ما حد باقيين حنا في البدايه. alors l'analogie et de ressemblance. On a la comparaison. Dans la comparaison, on a un comparé et un comparant avec un outil grammatical de comparaison. Le comparé ou le comparant. Le comparé هو المشبه ou le comparant هو المشبه به. شنو قلنا؟ Le comparé هو المشبه و le comparant هو المشبه به. Bravo عليك. Du coup, كاين عندنا l'outil grammatical de comparaison. شنو هو l'outil grammatical de comparaison؟ هو ديك كوم. راه ماشي دائما الشباب كتكون كوم. يسرى كالوردة. ها صار كالملكي. هذيك الكاف هي كوم، ولكن نقدروا نقولوا يشبه سومبل ريسومبل اتسيتيرا. تنظن بان لا كومباريزون كلشي فاهمها. Comparer, comparons avec un outil grammatical de comparaison. Comparaison, comparer, comparons. Rime est une lionne, Hassan est un lion. زوينة؟ هاهي في موسيقى مزيانة. Comparaison, comparer, comparons. Rime est une lionne, Ashraf est un lion. Sarah est une lionne, Mohamed est un lion, Amin est un lion, etc. Kulkum des lions et des lionnes, Inch'Allah, le jour de l'examen. Ok, on a la métaphore. La métaphore, la fameuse métaphore. La métaphore, أصدقائي وأحبابي, normalement, هي ما يمكنش نعرفوا واحد لا فيغور دو. ركز معايا مزيان. شقول قال لي الأستاذ أنيس وعرف أشنو قال لك الأستاذ أنيس، الله يرضي عليك. عندنا لا كومباريزون بوحدها، فيغور دو ستيل بوحدها، ولا ميتافور فيغور دو ستيل بوحدها، جا معاهم واحد المجره، هي ديك المجره ديال انالوجي اي دو ريسومبلونس، ديال التشابه. انالوجي راه هي ريسومبلونس، نقدر نمسح بابها كاع هاد انالوجي ونخلي غير ريسومبلونس. كيما هنا درنا سبستيتيسيون اي دو رومبلاسمون، نقدر نحيدو وحده فيهم. Alors, la métaphore, تنقولوا métaphoriser, métaphorisant. هنا هاد المسألة هادي a fait couler beaucoup d'encre, a engendré une grande polémique, a été très débattue partout dans le monde. أسألت الكثير من المدن. علاش؟ حيت كاين المدارس، بزاف ديال المدارس. دوكو حنا باش التلميذ ما نغلطوش نديروه بالمسألة السهلة. عوض ما ندوخوه بميتافوريزي ميتافوريزون، اصلا التعريف ما لن تسال عنه، ولكن اللي كنت باش منين نسولوك ان شاء الله ولا تمشي للجامعه وتكمل، الناس اللي دوزوا بيان سور الجامعه ولا دوزوا جامعات بيان سور غادي يعرفوا هذه المساله هذه. وتحيه لجميع الاساتذه اللي كنسمع فيا لي زيليف ديالهم تيقول لك ميتافوريزي ميتافوريزون، سي اون بون شوز مي سي با غراف، سي با غراف باش نبسطوا للتلميذ نقولوا ليه سي اون comparaison à Sidi, c'est une comparaison sans outil grammatical de comparaison. Ça veut dire, عوض ما نقولوا Rim est une lionne, Ashraf est un lion, là je vais dire Rim, عوض ما نقول Rim est comme une lionne, Ashraf est comme un lion, je vais dire Rim est une lionne, Ashraf est un lion. Bravo, c'est ça la métaphore. Alors, je fais une comparaison, métaphore. La métaphore, la boîte à merveille, quelqu'un s'est dit, ma mémoire était une cire fraîche. شنو هي لا cire؟ هي ديك اللي كيصوبوا منها النحل، شبح. أنا نرسمها لكم. Je peux effacer هنا. Oui.
انا نمسح هنايا نديرو ديال لو ديسان هنا عرفتوها ديك الماده اللي كيصوبوا منها ديك لا غوش ديال النحل اوكي ديك لا غوش ديال النحل تتسمى لا سير قال لك ما ميموار ايتي اون سير فريش يعني انه كانت عنده واحد الذاكره تري خير دليل انه حفظ القران وتحيه لجميع الناس حفظت القران اللي كيحفظوا القران بيان سور كتكون عندهم واحد الذاكره خطيره جدا الوغ قلنا كومباريزون كومبارون افيك ان اوتي غراماتيكال دو كومباريزون ما فهمتش استاذ بالعربيه مشبه به مع استعمال اداه التشبيه تري بيان وعندنا لا ميتافور شنو هي لا ميتافور هي الاستعاره لدينا مشبه ومشبه به يعني نقدروا نقولها بالعربيه واحد المدرسه كيقول لك سي هو تشبيه حذف احد اركانه الو واحد التشبيه تحذف احد الاركان ديالو فرنساويه ميتافوريزون ولكن باش نسهلوا عليكم الشباب غادي نقول لكم غير سي اون كومباريزون سون زوتي غراماتيكال دو كومباريزون واللي بغى يزيد يبحث في هادشي ان شاء الله ماشي دابا راه كاينين دي ديكسيونير كبار شي شويه الا بغيتو تطلعوا عليهم من بعد لا تروازيام فيغور دو ستيل شنو هي لا تروازيام فيغور دو ستيل شنو هي لا تروازيام فيغور دو ستيل حبابي هي la personnification ما لاحظتوش واحد القضيه شفنا لا كومباريزون برافو كومباري métaphore استعاره la personnification c'est donner un caractère humain à l'inhumain اعطاء خاصيه انسانيه لغير الانسان الوغ شنو قلنا سي اعطاء خاصيه انسانيه لغير الانسان فاش كنقولوا غير الانسان شكون هو غير الانسان فاش كنقولوا لي غير الانسان بحال في لو ديرني جور دان كونداني قال لك ال زعما ديك لا بونسي ال سو غليس تا مثلا سميل سو كول اوكي الوغ مثلا لا بونسي سول افيك موا سول اي جالوز واش لا بونسي عباد الله حنا لا بونسي حنا لا بونسي غادي نرجعوها انسانه الوغ لا بيرسونيفيكاسيون هي اعطاء خاصيه انسانيه لغير الانسان هضر معنا بالفرنساويه انت كتهضر لنا بالعربيه الوغ ركز معايا dans la personnification qu'est-ce que ça veut dire la personnification c'est donner un caractère اعطاء خاصيه انسانيه لغير الانسان اعطيكم مثال الشباب بحال مثلا لو سولي دونس اسكو لو سولي دونس La personnification, là, c'est donner un caractère humain à l'inhumain. يعني كنعطي خاصية إنسانية لغير الإنسان. مثلا, le soleil danse. Est-ce que le soleil danse? Le soleil danse. Est-ce que le soleil danse? Il ne danse pas. Est-ce que la lune danse? La lune ne danse pas. Alors, c'est une personnification finie. هنا l'allégorie. هاد l'allégorie الشباب باش نكون صريح معكم ما عمري شفتها زعما في شي ما كتحطش بزاف ولكن خصني نعرفها علاش ماشي ليا انا راه غدوز سيزيام والله تدوز وتنجح ان شاء الله ولكن ملي سولني ان شاء الله ولدي من بعد سولني صديق ديالي تحطوا في هذا الشيء انا تحطيت مع دي زيترونجي هضرنا على ليغوري بحال هكا في واحد لو سونس ولكن كتفرح وانت كتكون عارفها في لو تران غادي مع دي زيترونجي مع العائله ديالك مع لا فامي ديالك مع ولادك مع الوغ لاليغوري اشنو هاد لاليغوري هي واحد الفكره غير ملموسه فكره غير ملموسه اشنو هي الفكره غير ملموسه فكره غير ملموسه كتولي لنا واحد الصوره ملموسه فكره غير ملموسه كتولي لنا صوره ملموسه بحالاش مثلا لا si vous voulez la justice شنو هي لا جوستيس هي العداله الوغ لا جوستيس هي العداله هي باغ اكزومبل لا جوستيس هي العداله ياك مثلا تنقولوا ما يمكنش نقيسوها بيدينا واش عمر شي واحد فيكم قاس العداله بيديه واش عمر شي واحد قاس الحب بيديه
واش عمر شي واحد قاس الموت بيديه، يعني واحد الفكره غير ملموسه، شي حاجه غير ملموسه، كنردوا لها واحد الصوره ملموسه بحالاش المكان ديال الرسم ها هو. Par exemple, je vais mettre la main de fer. مثلا هيا يقبلوا علينا هذه واحد اليد، ها، la main de fer. La main de fer هي ديك اليد si vous voulez، ها، ديك اليد، اوكي، اليد la main de fer، يعني ان لا جوستيس هي la main de fer. الوغ لا مان دو فير هذه لا ليغوري، اعطاء هي واحد الصوره غير ملموسه كنعطيوها واحد فكره غير ملموسه كنعطيوها واحد الصوره ملموسه. برافو. دابا غادي ننتقلوا الشباب لاش لي فيغور دو ستيل دو سبستيتيسيون و دو رومبلاسمون. هادو شي شويه خاصهم تركيز. الاولين ساهلين ولكن خاصهم واحد التركيز، اوكي، خاصهم التركيز ضروري خصني نركز فيهم. الوغ احنا حيدنا علينا سي فو فولي هادي. غادي نمشيو لي سبستيتيسيون اي دو رومبلاسمون، يعني لي فيغور دو ستيل دو سبستيتيسيون اي دو رومبلاسمون. شنو سبستيتيسيون؟ وانا كنتعمد بالعاني كنتعمد انه ندير هاد المساله هادي ديال نخلي هاد السبستيتيسيون وتنقول راه دو رومبلاسمون فاهمين الدراري، كنقولها، ولكن اكسبري كنخلي سبستيتيسيون حيت وصلنا لواحد لو تيرم في لو ديرني جور دان كونداني، لو سبستيتي دو روا، يعني النائب ديالو ولا النائب ديالو. الوغ سبستيتيسيون ou de remplacement. Alors les figures de style de substitution هنا de changement de remplacement. ركزوا معايا الدراري، كنبدل الكلمه بكلمه، كنبدل الكلمه بمجموعه كلمات معايا، كنبدل الكلمه بكلمه، كنبدل الكلمه بمجموعه كلمات. برافو. غادي نمشيو لا ميتونيمي. اشنا هي هاد لا ميتونيمي؟ اسمع، ميتونيمي، لا ميتونيمي سي رومبلاسي ان مو بار ان اوتر مو. ركزوا معايا هنا، لا ميتونيمي سي رومبلاسي ان مو بار ان اوتر مو. كنبدل الكلمه عباد الله ساهله، ما تخلعنيش السميه. ميتونيمي، عاودوا معايا ميتونيمي، كتبها واخا خاطئه، كتبها ميتونيمي. الوغ ميتونيمي هنا الشباب ركزوا معايا، شنو هي لا ميتونيمي؟ لا ميتونيمي هي تتبدل الكلمه بكلمه. شتي راه واخا تكون اخويا ما عندكش مع الفرنساويه، كتحل غير عقلك وكيولي عندك معاها بجهد الله سبحانه وتعالى. انا جو سوي غير اي دو باساج. لا ميتونيمي اللي كتخل عنها الشباب راه كتنتمي لهاد المجموعه سميتها سبستيتيسيون اي دو رومبلاسمون. دوختني سبستيتيسيون نحيد بابا، نحيدها نخلي رومبلاسمون. كنبدل هاد لا ميتونيمي. شنو هاد لا ميتونيمي؟ كيقول لك اش من فيغور دو ستيل في الامتحان الجهوي مسطرين لك على جوج جمل ولا مسطرين لك على جوج جمل، وكيقول لك باغ اكزومبل اش من فيغور دو ستيل هادي. انت ما تزربش، اول حاجه ما تزربش نهار ديال الامتحان، ونعطيكم لي سوكري ديال لي فيغور دو ستيل غادي تجيبها لاصقه فيها ثلاثه الحويجات تعقل عليهم بور لا بروميير فوا. كنقولها بور لا بروميير فوا غادي نقولها لكم، ذكروني بها في لا فان ديال لو لايف. الوغ بارطاجي افيك فوز امي بور كيل. الوغ قلنا لا ميتونيمي. استاذ راه ما فهمني، انت اللي تعقل على ميتونيمي وغير كنبدل الكلمه بكلمه. واش سهله عباد الله ولا ما سهله؟ كنبدل الكلمه بكلمه واخا، ولكن هاد الكلمات هادو راه خص تكون واحد العلاقه بيناتهم. انا نشرح لك هاد العلاقات دابا غادي نشرح لك هاد العلاقات بواحد الطريقه رهيبه جدا. العلاقه الاولى ها هي العلاقه، بلاتي نرسمها لكم احسن. العلاقه الاولى ها هي كأس مليء بالماء وكأس فارغ. كأس مليء بالماء، un verre qui est bien rempli
si vous voulez, et un verre qui est vide. مرة كنهيب بالفرنساوية فهمتي. Ouf. Alors la première des choses c'est la voilà. Deuxième, on va faire voilà un cigare. Un cigare pour donner un exemple. Hein? اسمحوا لينا هذا l'exemple هذا شي شوية خنز ولكن ماشي مشكل. Le deuxième, j'ai fait, si vous voulez, 3 et 4. Voilà. Alors, l'oulani كأس. ياك ها هو الكأس. ياك ها هو الكأس. والثاني سيجار. ها هو السيجار. ها هو. والثالث غادي نكتبو بوازون. غادي نكتبو افي كوز. هذا كونتوني كونتونون. هذا اوبجي نكتبوهم حسن تيبان ليا ماشي مشكل. وربعه ندير انسترومون ولا اوتي. لوتي هو الاداه انسترومون. شوفوا الشباب شتي والله واخا تكون ما عندكش مع الفرنساويه ولا ماشي ما عندكش سيزيام مرشح هادشي مزيان يفيدك نتايا مع الوليدات ان شاء الله. يقول لك شي نهار بابا سي فو بلي كاسكو سا فيدير لا بيرسونيفيكاسيون. ديرها شفنا مع واحد السيد كان شرحها لينا ولكن راه غالب الله شحال بدنا ما نعقلو. الوغ الله يرضي عليكم لو سافوار ايت اون ارم كتستعملها دو طون زا اوتر. الوغ لا بروميير دي شوز الدراري لا ميتونيمي. نتمنى من الله انه كلشي يكون مركز معايا في هذه اللقطه حيت هذوك راه ساهلين الاولين ولكن الثانيه راه. Alors, la métonymie, la première des choses, regardez. J'ai bu un verre d'eau. J'ai bu, regardez-moi, je vais boire un verre d'eau. Bismillah. Mais monsieur, tu m'as dit que tu as bu le verre, mais je vois le verre qui est toujours là. قلت لي شربت كأسا ولكن لقد وجدت الكأس ليس. alors لم أشرب الكأس ولكن شربت محتوى الكأس. يعني يا خوتي العلاقة الأولى ملي كنبدل الكلمة بكلمة خص من الكلمة يعني غادي نبدل الكأس بمحتوى الكأس. ها هي هذا كأس فارغ وهذا كأس مليء. الوغ فاش نقول لك شربت كأسا من الماء، منين نقول شربت كأسا من الماء خصني ندير شربت لم أشرب الكأس ولكن شربت محتواه. عرفتي سميتها بالفرنساوية الشباب؟ كونتوني كونتونون. عاودوا معايا كونتوني كونتونون. الوغ بدلت كلمة بكلمة، بدلت الكأس بمحتواه. إذا هي لا ميتونيم الأولى. العلاقة الأولى ملي كنبدل كلمة بكلمة ما كنبدلش كلمة بكلمة غير هكاك. ما كنشيرش قالت ليا نبدل أنا خامية ببورة ما يمكنش. لا كنبدل الكأس. ها الكأس شربت كأسا محتوى الكأس. برافو. الثانية اوبجي مع لوريجين. هاي نكتبوها اخوتي اوليو باش نرسمو سيجار ونخنزو الدنيا غادي نديرو نديرو اوتي ولا اوبجي ياك مع لو كون اوبجي مع لوريجين. سمحوا لي الشباب نعطيكم واحد ليكزومبل شي شويه اللي هو كذا غولاتيف. مثلا اون دي ملي كنقولوا مثلا il fume des Havane. il fume سمحوا لي على هاد سي با ان بون اكزومبل مي سي با غراف. il fume des Havane. هافان راه اوريجين راه هافان. ولكن فاش كنقولوا il fume des Havane يعني كيكمي داك السيجار اللي جاي من هافان. عرفتوا داك الديس ديال هافانا نونانا. الوغ يعني داك لو سيجار جاي من تما. الوغ عوضنا لوبجي اللي هو السيجار عوضناه بلوريجين. نعطيكم مثال اخر. تيقول لك شي واحد راه كما كتامه يعني راه ماشي ما يمكنش يكمي كتامه ولكن كما مثلا واحد الستوب اللي جاي من كتامه. سمحوا لينا على هاد ليكزومبل هذا شي شويه فيه لا ديلانكونس. ما علينا.
quatrième الرابع هو l'outil ou instrument. مثلا انت مسيو Youssef Elmir. Youssef Elmir a une belle plume. Qu'est-ce que ça veut dire il a une belle plume? Ça veut dire qu'il écrit bien. Sarah Al-Mrabit, par exemple, je vais dire qu'elle a une belle plume. Par exemple, Zara Bnzrewi, elle a une belle plume. Rim, elle a une belle plume. Ashraf a une belle plume. Mohamedat, Amin, tous mes élèves, ils ont une belle plume. Ce rappeur a une belle plume. يعني كيكتب مزيان. ماشي هو عنده une belle plume مالو عصفور. إنما أنت كتفهم أخويا بأنه 4 ديال الروابط اللي عندنا باش نبدل الكلمة بكلمة. 4 الروابط في لاميتونيمي باش نبدل الكلمة بكلمة. خاص ضروري يكون عندنا هاد 4 ديال الروابط. أول حاجة الكأس ومحتواه. ثاني حاجة سيجار ومنين جا لوريجين ديالو. والثالثة سقراط شرب السم. هل سقراط شرب الموت؟ عفوا سقراط a bu la mort. واش سقراط شرب الموت؟ ما يمكنش سقراط يشرب الموت. الموت لا تشرب. Du coup, on peut pas boire la mort, mon frère. On peut pas boire la mort. ما يمكنش نشربوا الموت. ولكن هنا حين نقول أن سقراط شرب الموت نفهم من خلال ذلك on comprend facilement que il s'agit d'une métonyme. برافو. الثالثة هي اللي قلنا ديال اللوتي. Alors très bien الشباب برافو عليكم بقاو مركزين معايا. الأولى figure de style d'analogie et de ressemblance ساليناهم فيهم comparaison métaphore personnification allégorie ou la substitution et de remplacement كاينه لا ميتونيمي اللي شفنا الاولى. وغادي نشوفوا لا بيريفراز. سهله لا بيريفراز سهله جدا. اش كتعني هاد لا بيريفراز؟ هي كنبدل الكلمه مجموع كلمات. الله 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 شحال زوينه. نمسحوا هذه سمحوا لي نمسح هذه ليسباس عندنا ديال الرسم. مازال يبغى عارفين رسام ولكن ماشي مشكل بكل تواضع. لو مو مع ان جروب دو مو. هنا جروب دو مو. اوترومون دي نعطيكم واحد لو بتي سوكري الشباب في اطار نشر المعرفه. فوقت ما سمعتي بيريفراز فوقت ما سمعتي بيريفراز عرف حبيبي عرف تلميذي العزيز بانه راه كنبدل الكلمه بمجموعه كلمات. كلكم عارفينها هذه كلكم عارفينها. عرفتي علاش؟ فاش كنقول بيريفراز شنو هي لا بيريفراز؟ remplacer un mot par un groupe de mots. Remplacer un mot par un groupe de mots. Alors au lieu de dire Paris عوض ما نقول باريس كنقول la ville des lumières. Bravo. Au lieu de dire l'Msid, qu'est-ce que je vais dire? Très bien. École coranique. Monsieur Youssef Elmir, منين غادي نقولوا au lieu de dire Marrakech, je vais dire la ville rouge ou bien la ville ocre. Ville rouge ou bien ville ocre. Rouge ou bien ocre. برافو. دابا حنايا فهمنا لا بيريفراز كنبدل ماشي بحال لا ميتونيمي كنبدل الكلمه بكلمه. هنا كنبدل الكلمه مجموعه كلمات. اوكي في الاخر ديال اللايف الشباب غنوريكم دي سوكري pour la première fois. Je vais les divulguer, je vais les dire, la première fois, je vais les délivrer à mes élèves, bien sûr. Pourquoi? À tout le monde, à monsieur tout le monde, c'est pas grave. L'essentiel pour moi, هو انت وانتي فهاد الحجر الصحي ندير لا مان دون لا مان. ابري ان شاء الله راه كلشي غادي يتقاد وربما غادي ترجع الامور لمجاريها. الوغ لا بيريفراز شنو هي لا بيريفراز؟ لا بيريفراز خوتي قلنا كنبدل الكلمه بمجموعه كلمات ودخلها لي للدماغ ديالك. لا بيريفراز علاش لا بيريفراز؟ راه درت حداها واحد اللعبه شتيها وسطرت عليها بالخضر. علاش درت هذيك اللعيبه وسطرت عليها بالخضر؟ لحقيتاش الا تبعتوا واحد لا فيديو درتها مؤخرا فيها ثلاثه ديال لي فيغور دو ستيل اللي هما لا بيريفراز و لونتيتيز هنايا
لونتيتيز ولونتيفراز كلهم تيتغلطوا التلاميذ وتغلطوا التلاميذ العام اللي فات. العام اللي فات شنو هي لا فيغور دو ستيل اللي تحطات؟ هي لونتيتيز. ها هي لونتيتيز، كلمتان متضادتان متباعدتان. انتيتيز كلمتان متضادتان متباعدتان. دو تيرم كي سون اوبوزي نون جوكستابوزي. اوكي، دو تيرم كي سون اوبوزي نون جوكستابوزي. برافو عليكم. الوغ ننتقلوا بعد ما شفنا لا ميتونيمي بدلنا كلمه بكلمه. لا بيريفراز تنتفكروا بها باري. au lieu de dire Paris je vais dire la ville des lumières. au lieu de dire Marrakech je vais dire la ville ocre. عقل عليها باري بيري بيريفراز. لا بيريفراز باري. وغادي ندوزو لا سينيكدوك. لا سينيكدوك لا سينيكدوك شنو هي الشباب؟ شنو هي لا سينيكدوك الشباب؟ دابا غادي ندخلوا المرحله الصعبه. لا سينيكدوك اشنا هي؟ غادي نمسحوا هذا الوسط هذا le milieu et on va passer. ok on va passer اصدقائي غادي ندوزو لاش لا سينيكدوك. لا سينيكدوك غنشرحها لك بواحد الطريقه ما عمرك في حياتك غادي تنساها. وإلا كنتي كتسمعها لا بروميير فوا إلا كنتي كتسمعها بوغ لا بروميير فوا لا بأس. في إطار نشر المعلومة عطيها للأصدقاء ديالك يستافدوا حتى هما. كلشي تعم المنفعة. اوكي برافو. الوغ لا سينيكدوك غادي نرسم لكم اسيدي واحد اليد. اوكي فوالا هاد اليد هادي. وهنا غادي نرسم لكم واحد البنت. دابا تماش كاين جوج الرسوم ياك؟ برافو عليكم. الاولانيه اشنا هي؟ واحد اليد، والاخرى هنا عندنا واحد البنت. وهنا غادي نرسم باطو، وهنا غادي نرسم غير الشراع ديال الباطو، ولا العكس. هنايا الشراع ديال الباطو وهنا الباطو. الوغ هنايا لا سينيكدوك اشنو عندنا؟ لا سينيكدوك اشنو عندنا؟ مثلا فاش كتمشي تخطب واحد البنت، انت غادي باش تخطب واحد البنت كتسمى خطبه ولا خطبه؟ كتسمى خطبه. علاش؟ كتمشي محذور باش تخطب. عند هذيك البنت كتدق على tu frappes la porte de son père. كتضرب tu frappes la porte de تيخرج لك son père. oui monsieur qu'est-ce que moi je veux بغيت نخطب هاد البنت هادي. كيطلع فيك وكيهبط بيان سور كيقول لك تفضل هذا وتيبقى يدير لك سين جيم كيستيون تيدير لك لانتيروغاتوار تيبدا عليك سؤال جواب فين خدام فين كذا كذا تقول ليه انت في الاول اشنو جو دوموند لا مان دو فوتر في جو دوموند كوا لا مان دو فوتر واش هو بغى غير يديها بوحدهم اشنو بغى لونسومبل ديال لا في الوغ كان تنعوض البنت كامله باش كنعوضها كنهضر على الجزء باش نهضر على الكل باش نقصد الكل. لا سينيكدوك جو بارل دو لا بارتي بور ديزينيي لو تو اتكلم عن الجزء لاقصد الكل. جو بارل من الجزء باش نقصد الكل. فاش كنقول لك تخطبت بغيت نطلب يديها يعني انا بغيت نطلب البنت كامله. انا غير قلت لك الاب شرحت لك وانت كتفهم بيان سور بان انا بغيت نديها كامله. مش غندير بيديها بوحدها الوغ سي لو فات باش انه غادي نديها كامله ان شاء الله. هذه هي لا سينيكدوك الجزء من اجل الكل او الكل من اجل الجزء. مشيتي للمرسى وميبانوا لك بزاف ديال الاشرعه وانت تقول لصاحبك وعرفتي هاد المرسى مشيت للمرسى لقيتها هكا عامره بالاشرعه بلي فوال يعني tu as remplacé le voile اللي هو جزء من الباطو بلي باطو يعني راه ان كانت المرسى عامره بلي باطو ماشي غير الاشرعه. برافو عليكم الشباب. الوغ انه فهمتوا هاد المساله ديال الجزء والكل. انا كنقصد الجزء من اجل الكل هي لو تو pour la partie ou bien la pour le tout. ما تخافوا ما تدهشوا كاين فيديوهات sur YouTube il suffit de cliquer Anis ou Tirsi
غادي يخرج لك بزاف ديال لي فيديو فيهم كل مجموعه بوحدها. اوكي الوغ ريفونون ا نو موتون. سالينا من هذه انالوجي اي دو ريسومبلانس، سالينا من سيتوياسيون من سبستيتيسيون اي دو رومبلاسمون، لي فيغور دو سبستيتيسيون اي دو رومبلاسمون. ميتونيمي كنبدل الكلمه، اي فراز كنبدل الكلمه، مجموعه، وعندنا لا سينيكدوك اللي كنهضروا جزء من اجل كل من اجل الجزء. برافو عليك. دابا غادي نهضروا على لي فيغور دو ستيل دوبوزيسيون. شنو هما لي فيغور دو ستيل دوبوزيسيون؟ هما لي فيغور دو ستيل اوجه المجاز اللي هي متعلقه باش، متعلقه خوتي باش، متعلقه بزاف، متعلقه باش. لي فيغور دو ستيل اللي هما متضادين، كلمتان متضادتان. هادو كاملين كلمتان متضادتان سي فو فولي، خصوصا اللي نمشيو سيدي بلوكسيمور. اوكسيمور، qu'est-ce que ça veut dire oxymore? Alors, l'oxymore, chers amis, l'oxymore, je n'ai l'oxymore. Allez. Deux mots opposés, juxtaposés. كلمتان متضادتان متقاربتان. اوكسيمور، فاش كنقولوا اوكسيمور كيتقطع ياك الشباب؟ Très bien. Alors, l'oxymore, كلمتان متضادتان متقاربتان متجاورتان. اوكي، هي l'oxymore. Deux mots opposés juxtaposés. سهله بحالاش voyons aveugle, sourire, sourire triste, nuit blanche, أشهر nuit blanche, voyant aveugle, sourire triste, etc. ولا une clarté ولا etc. كاينين بزاف. اوكي الوغ نحيدو لوكسيمور. لوكسيمور مشات، غادي ننزلو الثانيه. اشنا هي لونتيتاز؟ علاش درت فيها هاد العلامه هادي؟ علاش درت فيها هاد العلامه؟ درت فيها هاد العلامه اكسبري. هاد العلامه درتها اكسبري. علاش؟ هي لونتي فراز. اشنو هي اونتي فراز؟ انتيتيز باردون. انتيتيز هي deux termes, deux mots opposés mais non juxtaposés، يعني séparés. كلمتان متضادتان متفارقتان. اوكي، كلمتان متضادتان متفارقتان. هنا الجنة وهنا كالنار. ici le paradis, là-bas c'est l'enfer. Alors, c'est vrai que la pression, hein, dans le monde entier, alors il suffit de un peu de patience pour y arriver. Alors, l'antithèse de mots opposés, non juxtaposés. Ok? كلمتان متضادتان اللي هما متفارقتان. مثلا ici c'est le paradis, là-bas c'est l'enfer. Ici c'est le paradis, là-bas c'est l'enfer.
نحيدو هاد لونتيتيز ردوا معايا مزيان من بعد غادي نهضروا على لونتيتيز ولونتي فراز شنو هي لونتي فراز اونتي فراز اونتي فراز راه ماشي هي عكس الجمله انما عكس المعنى ديال الكلام فاش كنقول لك tu as eu 0 en français alors فاش كنقولوا الشباب فاش كنقولوا اونتيتيز ولا اونتي فراز لا فراز عقل بحال لا فراز اونتي فراز اقول عكس ما اقصد مثلا tu as eu 0 en histoire géo جبتي صفر في الاجتماعيات ولا جبتي صفر الفرنسيه نقول لك très bien tu seras le Victor Hugo de برنوسي ولا le Victor Hugo de عين الشق ولا le Victor Hugo de درب السلطان ولا Victor Hugo de حي محمدي etc. alors الله يرضي عليكم اونتي فراز هي اقول عكس ما اقصد اقول ماذا اقول عكس ما أقصد je dis le contraire de ce que l'on pense je dis le contraire de ce que l'on pense bravo بقى لنا لوكيازم اشنو هاد لوكيازم هاد لوكيازم هذا ما نعرفوه اشنو هو ا بي بي ا بي بي ا شنو هاد ا بي بي ا بي بي ا يعني هنا الشباب هذا ا بي بي ا يعني الاول مع الرابع والثاني مع الثالث نأكل لنعيش ولا نعيش لنأكل on mange pour vivre et non pas vivre pour manger on mange pour vivre et non pas vivre pour manger très bien عقلوا عليها الشباب برافو عليكم الشباب جوسكا بريزون مزيان هاد لو كيازم الله يرضي عليكم حضروا بزاف مع في يوتيوب اون تروف بوكو دو كالاميتي بحال لو شيازم نو ما كنقولوش لو شيازم سميتو لو كيازم وباش كتعرفها الشباب انت يمكن لك تعرفها بلا ما تسول حتى شي واحد غتمشي لا فونيتيك غادي تمشي تشوف كيازم تكتب شيازم ياك نمشي نقلب عليها في الديكسيونير وكاين بين قوسين كتلقاها مكتوبه فونيتيكمون يعني واش كتنطق هذيك كيازم تتنطق ك لو سون ك ولا لو سون ش اوكي حيت كاين بزاف ديال الاخوان ربما غير سهوا ما كنشكوش في سميتو تبارك الله في لا كومبيتونس ديالهم ولكن سهوا كتبوا هذيك الشيازم دابا غادي ندوزو لاش الوحده ندوزو شي وحده سهله عاوتاني شي شويه نرتاحوا بها نرتاحوا شي شويه بلي فيغور دو ستيل داتينيواسيون صافي لي فيغور دو ستيل داتينيواسيون الشباب انا كنقدر الظروف ديالكم بالنسبه للاخوان اللي ما عندهمش d'accord Hiba qu'est-ce que tu n'as pas compris Hiba qu'est-ce que tu n'as pas compris l'antiphrase d'accord s'il vous plaît monsieur ça fait c'est pas grave alors pour vous chers élèves chers élèves الله يرضي عليكم منين كنقولوا اونتي فراز اسمعني مزيان الله يرضي عليك ركزي معايا هبه ولي زيليف كلهم هبه parmi les meilleurs élèves الحمد لله غير هي انها صريحه مع النفس ديالها ما فهماتش وقالتها سي ان بون اكزومبل برافو مادموزيل الوغ عندنا اونتي فراز الله يرضي عليك اسمحوا لي واخا ما يمكنش نقول هذه المساله ولكن اونتي فراز شي وحده دازت من حدايا وانا نقول باغ اكزومبل الي تري الوغ اونتي فراز هي لو كونترير دو لا فراز مزيان انتي ما فهمتيش لو كيازم ما كتحطش بزاف مادموزيل ولكن نعرفوها شنو هو لو كيازم هو ا بي بي ا ركزوا معايا اللي ما عرفش شنو هو لو كيازم ركزوا معايا مزيان اسمعني مزيان on mange pour vivre
et non pas vivre pour manger. أنت vivre. Manger. معايا؟ نعاودها لكم بالعربية هذه تجيكم سهلة. نأكل لنعيش ولا نعيش لنأكل. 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 Ok? On mange pour vivre et non pas vivre pour manger. الله يرضي عليك نهيلة باردون سون دير دو نون. الوغ هذيك انالوجي اختي غنحيدوها. هيا حيدتها. هيا دو ريسومبلونس. هذه لي فيغور دو ستيل دو ريسومبلونس. الله يرضي عليكم حتى الاخر اللي عنده شي جواب اللي عنده شي سؤال يخليه ليا في الكومونتير اي حاجه. انالوجي هي المهم نتوما خليو جميع الاسئله ديالكم الله يرضي عليكم في دي كومونتير. انا غادي نشرح لكم واخا اليوم ان شاء الله واحد بواحد. سي با parce qu'on aime ça et on a choisi ça par amour. Alors, le chiasme ABBA. Je mange pour vivre et non pas vivre pour manger. ناكل لنعيش ولا نعيش لناكل. بحال كنلعبوا غير تلعبوا بالاسماء. برافو عليكم. الوغ دابا غادي ندوزو لواحد دوحدين زوينين. علاش؟ جوج خواتات ها هما تيتشابهوا بيناتهم. ها هما لي فيغور دو ستيل دو كوا لي فيغور دو ستيل داتينياسيون. اشنو هي اتينياسيون؟ اتينياسيون خوتي هي انك كتهبط. tu atténues يعني كتهبط. tu atténues pour ne pas choquer la personne. Par exemple, je vais parler de l'euphémisme. Euphémisme. باينه مزيان هذيك لوفيميزم الشباب. واخا لا ها نتوما عقلي على ديك اليغوري مادموزيل. حنا راه كنتكونتاكطاو بزاف هذا ونشرح لك ان شاء الله داكشي اللي خاصك كامل. حيت اليغوري كوني هانيه ما كتحطش بزاف دوكو حتى الا تحطات انا بغيتكم غير تعرفوها. هي واحد الصوره غير ملموسه، فكره غير ملموسه كنحولوها لواحد ملموسه. خليك دابا معايا مادموزيل باش ما نشدوش الدراري اكثر. الله يكون في العوان. كاين اللي لا كونيكسيون يلاه باش ان شاء الله يوفقنا. انما تنشكرهم حتى هما على التضحيه ديالهم باش انهم يوصلوا. سي با فاسيل باش انك توصل. الوغ وصلنا مادموزيل شيماء ركزي معايا. وصلنا لي فيغور دو ستيل داتينياسيون. atténuation. ومع كل احتراماتي لدوك الكتوبه اللي كيتباعوا ولا هذا راه فيهم دي فلاغرونس، فيهم دي كالاميتي اللي هما كي ريسك دو فريمون دو ميتر توت ا لونفير. كتلقى دي فيغور دو ستيل ما مديورينش بهاد الطريقه. شي لي فيغور دو ستيل avec tout le respect je le dis et je le redis الا ما كانوش لي فيغور دو ستيل بهاد الطريقه ديال المجموعات راه هروينه هذيك avec tout le respect. حيت كاينه المجموعه ديالها مجموعه. دابا فين وصلنا الشباب؟ طري بيان وصلنا لي فيغور دو ستيل داتينياسيون. اشنو هما لي فيغور دو ستيل داتينياسيون؟ لي فيغور دو ستيل داتينياسيون عندنا لوفيميزم. عوض ما نشوكيو واحد الانسان توفى ليه الاب ديالو. وتخيل معايا دابا انت واحد الانسان توفى ليه الاب ديالو. ركز معايا شري، ركز معايا مزيان. لوفيميزم ها هي اوفيميزم. شو كي تكتب بحال بغيت تكتب اوروبا اوفيميزم بي اش فيميزم. هاد لوفيميزم عوض ما نشوكي بنادم نقول ليه وباك مات au lieu de dire à la personne que ton père est mort, qu'est-ce que je vais dire? Je vais dire il nous a quittés.
يلا الشباب يلا ركزوا معايا الله يرضي عليكم. نجيب كتمشي وكتجي، سمعني مزيان. لو فيميزم شنو هو؟ بور نو با شوكي لا بيرسون. الوغ سيت بيرسون لا تجي تقول ليه باك مات، صعيبه بزاف، صعيبه. الوغ خصك تقولها ليه بواحد الطريقه، نيسبا؟ كاينه ولا ما كايناش؟ واش كاينه ولا ما كاين؟ بحال مثلا فاش شي واحد توفى الاب ديالو كتقولها ليه بواحد الطريقه اللي هي بور نو با لو شوكي، تنقولوا il nous a quitté. كاين اللي واعر في فن الالقاء، ومن هنا كنت عطيتكم واحد المثل ما نطولش عليكم بزاف، باش انه تري بيان. ايا العالمي راكي معايا. الوغ لي فيغور دو ستيل قلنا داتينياسيون. الله يرضي عليكم الشباب، عرفتي شنو هي اتينياسيون؟ هي كتخفض. atténuer, augmenter, atténuer, augmenter, atténuation, augmentation, amplification, amplification. هاي هي l'hyperbole. hyperbole. وليتي دوكس اوت. ها l'hyperbole. غادي نشوفوا شنو l'hyperbole، وراه الدراري عارفين ها القاعده باش نعقلوا عليها. معايا نجيم؟ الوغ لو فيميزم شيخ زلاف الله يرضي عليكم، كلكم سواسيه عندي ان شاء الله. بغيتكم تحمروا الوجه لوليداتكم اللي تعذبوا عليكم واللي عطاوهم الغالي والنفيس باش انهم نتوما توصلوا وتوليو احسن منهم. نقول لكم اللي كاين الشباب، لو سول امي، الصديق الوحيد ديالك هو والديك. الوالدين هما لي فغي زامي. سي فغي كو هما في الراعه وكيبقاو تيسول هذا مالك، هذا فين كنتي، فين مشيتي، وانا حاضيني وانا تابعيني. مادموزيل عارفين بانه الدنيا كيفاش دايره، وعارفين بانه طرف الخبز صعيب في هذه البلاد. اوكي الله يرضي عليكم. لي بارون هما il n'y a pas d'amitié que des moments d'amitié. Les parents sont les vrais amis. Alors le féminisme هي باش ما نشوكيش بنادم كنقول ليه il nous a quitté، باش ما نقوليش راه باك مات كنقول ليه لقد تركنا رحمه الله. اوكي باش ما نقوليش باك مات راه صعيب. الوغ ندوزو للثانيه لا ليتوت. لا ليتوت زوينه هاد لا ليتوت. لا ليتوت الشباب عقلوا عليها، راه خدت لو فيميزم داخله في لي فيغور دو ستيل ديال لاتينياسيون، ديال انه كيهبط. اوكي ديال لاتينياسيون. ها انتوما لا ليتوت اشنا هي؟ دير موان بور كومبروندر بلوس. هادي بغيتكم كلكم تسجلوها. لا ليتوت ديما فيها لا نيغاسيون. صافي نو با. تتقول لي مسيو كيفاش جاك لي لونيت ديالي؟ ils ne sont pas mauvaises. اقول je dis moins pour comprendre plus. كنقول شي حاجه ناقص باش نقصد زائد. فهمتوني الشباب؟ ديما très bien monsieur la négation bien sûr ديما la litote فيها la négation. je dis moins pour comprendre plus. Monsieur comment tu trouves mon foulard? hein شي بنت تقول لك monsieur comment tu trouves c'est pas moi ma coupe, ou bien comment tu trouves mes habits, moi comment tu trouves mon djellaba. Je vais dire que il n'est pas mauvais pour dire que c'est bon. Alors dire-moi pour comprendre plus. Dire-moi pour comprendre plus. Dire-moi pour comprendre plus. Très bien Wissal. Dire-moi pour comprendre plus. Oh نحيدو علينا هاد الشيء ديال l'atténuation. وغادي نجيو لمحبوبة الجماهير، هي ليبربول. ليبربول محبوبة الجماهير. علاش؟ كلشي المغاربة عزيز عليهم ليبربول. ما يمكنش المغربي ما يخدمش في الحياة ديالك، دائما كتستعمل الصوت مزيان اولا الصوت مشى. الصوت رجع او صافا سي بون. الصوت مزيان vous m'écoutez؟ اللي سمع الصوت يدير 5 pour le son. dire-moi pour comprendre plus. برافو ايا dire-moi pour comprendre plus. الله يعطيكم الصحة. بيتبول برافو امين. كاين علي مشفي اي عالمي. لي فرصه الاخرين عياو.
برافو عليك. الوغ ليبربول شباب، ليبربول مثلا شنو هي ليبربول؟ ليبربول هي اكزاجيراسيون. تسولوني مسيو كيسكو سافو دير ليبربول؟ هانتوما غادي نجاوبكم على 4 المراحل. السؤال غادي تجاوبوني تسولوني بحال هكا، غنتخيلوها بحال شي سكتش. مسيو qu'est-ce que ça veut dire l'hyperbole? غادي ندور عندكم. L'hyperbole ça entre dans les figures de style d'amplification. غنرجع بحال هكا وتعاود تسولوني مسيو j'ai pas compris. L'hyperbole c'est l'exagération. يعني فهمتي؟ l'exagération ça veut dire amplifier, exagérer. يلا غادي ندور بحال هكا مسيو j'ai pas compris. Alors la figure de style hyperbole bien l'hyperbole c'est en arabe صيغة المبالغة. يلا نرجع عاوتاني هكا تقولوا لي اشنا هي، غادي ندور نقول لكم ليبربول هي القنبول هي البيتبول، يعني لو فيت ديكزاجيري. مثلا je meurs de soif, je meurs de faim، بحال كيما قال لهم لو كونداني 100 fois la mort que les travaux forcés, 1000 fois la mort que les travaux forcés. Ok, alors c'est une exagération. شحال واحد عنده شي 1000 واحد، هذا عنده شي 2000 واحد، نص نهار وانا كنتسناك، نهار وانا كنتسناك على ماشي ايبربول هذه الشباب. ولا لي في اللي كيكذبوا تيقول لك هذه ديال هذا، هذه ديال بابا، هذا الطوموبيل ديال سي اون ايبربول. ومزيان انكم تبقاو تضحكوا بهاد لي فيغور دو ستيل وانتم غاديين جايين ولا انتم كتهضروا بور تعطي واحد. Très bien, oui, هبه صيغه المبالغه si vous voulez l'hyperbole. Bravo. حيدنا l'hyperbole exprès. Alors ملي تعقل على l'hyperbole, bien sûr l'hyperbole c'est le fait d'exagérer. هنايا غير entre nous سلوقيه. C'est un chien de chasse si vous voulez. كتقول شي واحد واه فلان وشحال فيه ديال l'hyperbole قهرنا. شنو باقي بغا؟ باقي لنا سيدي لي فيغور دو ستيل دانسيستونس. اشنو هي انسيستونس؟ ما تنساوش الشباب بانه هادشي راه فيه مدارس. اتونسيون راه كاين مدارس، تبعوا معايا. مثلا فاش نقول لكم لي فيغور دو ستيل دانسيستونس هادو، تبعوا معايا في السبوره. لي فيغور دو ستيل دانسيستونس كاين عندنا لا ريبيتيسيون. اشنو هي لا ريبيتيسيون؟ جمعه مبارك. انس خلدون. اشنو هي لي فيغور دو ستيل دانسيستونس؟ Les figures de style d'insistance هما répétition, anaphore, gradation et numération. أستاذ ما فهمتهمش هادو كيتخلطوا ليا. شوف كيفاش دير انا اليوم، بغيتك نفهمهم أستاذ. انا بغيت نجيب نقطة واعرة أستاذ في الجواب، ما بغيتش 14 ما بغيتش 15، بغيت نجيب ما فوق 18. باش نجيب ما فوق 18 غادي نمشي وحدة بوحدة. répétition. وكيعجبوني الاخوات والاخوان اللي كيسولوا ما كيتسوقوش للاخر، كيسول ماشي غادي يضحكوا عليا ولا غادي سميتو. ليسونسيال انه نسول وغادي نعرف اشنو هي لا ريبيتيسيون. هي التكرار، هي التكرار. اشنو هي هذا التكرار عاوتاني؟ الوغ اشنو هي لا ريبيتيسيون؟ قلنا c'est une répétition d'un mot ou d'un groupe de mots à l'intérieur d'une énoncé assez bref. يعني تكرار ديال واحد الكلمه في واحد الجمله كتلقاها مكرره بزاف المرات. اعطيني مثال استاذ. انا نعطيك مثال سيدي من لا بواط ا ميرفي. Il désire tant ce petit, je désire tant ce petit moineau. Je ne voulais pas le tuer, je ne voulais pas le martyriser, mais je voulais qu'il soit mon compagnon. بغيت يكون الصديق ديالي، بغيت يكون الحبيب ديالي، ما بغيتش نقتلو، ما بغيتش ندير ليه، ولكن بغيت. ما لاحظتوش واحد القضيه؟ عاودنا بزاف هاد الموانو. علاش؟ C'est pour mettre en exergue, pour mettre en valeur, pour mettre en évidence. عقلوا عليها، mettre en valeur. بارك عليكم. pour mettre en valeur باش نعطي القيمه. كنبدا عليكم ساره، فين هي ساره؟ علاش جات ساره؟ فين هي ريم؟ فين هي خديجه؟ فين هي فاتحه؟ الوغ ديما تنقول خديجه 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 فاتحه. بوركوا؟ باش كنعطي القيمه لهذيك السيده ولا هذاك الانسان، كنعطيه واحد القيمه. برافو عليكم. الوغ بعد ما شفنا لا ريبيتيسيون غادي نمشيو لانافور. انا نزرب شي شويه الشباب باش ما نشدكمش. انافور. اشنو هي انافور؟ كنقول الكلام ديما ديالي باش يعقل عليها مزيان. تيقول لك انا جو سوي فور، نعقل عليها لانافور. لانافور اشنو هي لانافور؟ حتى هي راه سيت اون ريبيتيسيون. لانافور
Là, c'est une répétition. ولكن au début de la phrase. Au début de la phrase. Au début de la phrase, ou là, au début de quoi? Au début de la phrase, ou là, au début de la proposition. Marrakech, ville rouge, point. Marrakech, tout le monde bouge. Marrakech, ville rouge, Marrakech, tout le monde. Marrakech, ville rouge, point. Marrakech, tout le monde bouge. Alors هنا عندنا التكرار ديال الكلمة في بداية الجملة ياك، ولكن بعض المرات راه كتكون في البداية ديال اش؟ Alors, d'accord شيماء، d'accord شيماء، أنا je vais accélérer. ركزوا معايا الشباب حيت لو سوكري كاين في الآخر. L'anaphore, c'est une répétition au début de la phrase. شنو هي la gradation? Gradation. هنا شوفوا la gradation كيفاش دايره. شو la gradation كيفاش دايره؟ هنا مثلا واحد صغير واحد موين واحد كبير. اوكي هنا 1 heure, seconde, minute, heure, jour, semaine, année. C'est une gradation. Ou la gradation الشباب اشنا هي؟ اسمع بنتي الله يرضي عليك اسمع. La gradation هي غادي تنطلع grade. Gendarme, commandant général. Gendarme, commandant général. Très bien, mademoiselle. Bravo. Alors, la gradation, radio كنطلع. هاد la gradation فيها جوج. فيها croissante وكاينه décroissante. Gradation croissante بحالاش؟ Je marche, je cours, je vole. Je marche, je cours, je vole. هنا c'est une gradation croissante. غادي وكنطلع في واحد المرة هذا تصاعدي. أما إذا كانت تنازلي أشنو كنقولوا؟ je vole, je cours, je marche. Je vole, je cours, je marche. Bravo. Alors شفنا la gradation اللي هي ساهلة هي الجراد غادي تطلع جراد. أمشي أجري أمشي أجري أطير. ولا هذه غراداسيون كرواسونت. إلا كانت ديكرواسونت اش كنقولوا؟ كنقولوا أطيرو أمشي أجري أمشي. باينة ساهلة، واللي خاصها شي حاجة يسولني في البريفي إن شاء الله قبل ما ندوزو. ألوغ شفنا ليبيربول، شفنا ريبيتيسيون، لانافور، غراداسيون. غادي تبقى لنا لينيميراسيون. شنو هي لينيميراسيون؟ هي التعداد. شي واحد في التلاميذ قبيله غلط ودار لا ريبيتيسيون كتب لها التعداد. لا، هنا التعداد هي انيميراسيون. انيميراسيون. شنو هي الانيميراسيون؟ هي التعداد احبابي. يعني كنعدد. الا قلت لك اشنو كاينه في لابواط ميرفاي غادي تقولوا لي كاين ان كابوشون دو فير، كاين دي شينيت دو كوير، كاين si vous voulez une chaînette de cuivre, des boutons décorés et non décorés, je sais pas moi, quoi d'autre, décorés et non décorés, des chaînettes de cuir, des chaînettes de cuivre, des encriers vides, etc. الحويجات اللي كاين ان كادنا سون كلي، كاين بزاف ديال الحويجات في لابواط اميرفي. يعني اقوم بتعداد داكشي اللي كاين، ما كاينش ريحه الكراد فيهم وكيكونوا فواصل. داكشي باش تتسمى انيميراسيون. مثلا في الجيب ديال العالي مشفي اشنو كاين عندنا في الجيب ديالو، ولا في الجيب ديال هذا كاين عنده السوارت، عنده الفلوس، دي كلي اي تو سا. ان كادنا تري بيان، كادوناس زيدي واحد اس. برافو عليك. ان كادنا سون كلي. برافو عليكم. الوغ الشباب هنا سالينا من لينيميراسيون. راه ليا باقي لينا اخيرا وليس اخرا لي كيستيون. السؤال الاستنكاري. la fausse question. Une fausse
question ou la question oratoire. Question oratoire. Question oratoire. Il a une question oratoire, fausse question, ou l'angulo, une question rhétorique. Question. Une question. Rhétorique, qu'est-ce que c'est rhétorique? Ré, كتكتب RH, عقلوا عليها الدراري. Rhétorique. Rhétorique. شنو هو داك السؤال السنكاري؟ هو غادي ترجعوا معايا الدراري لو شابيتر لو بروميير لو صافا الشباب سي بون برافو انس وي تري بيان كيحبس ماشي مشكل ما بقى والو ان شاء الله دابا اون فا تيرميني يلا شباب يلا تري بيان انس ركزوا معنا شباب لا كيسيون ريتوريك وهو السؤال الاستنكاري تنقولوا ليها اون فوس كيسيون اوراتوار و كيسيون ريتوريك بحال هاد كيسيون ريتوريك فوس كيسيون اوراتوار بحال هاد الحويجات الشباب شفناهم با مال دو فوا فاش في دوك لي كيسيونير اللي كنعطيكم في انستغرام الوغ ديكو الشباب اللي ما مقيدش في انستغرام سي